مرحبا بكم في هذا الفيديو الساحر، حيث سنأخذكم في جولة إلى أحد أجمل الأماكن الطبيعية شلال مظلة. تخيلوا صوت المياه المتدفقة برقة وهو ينحدر من مرتفع خضراء لتتجمع في بحيرة صافية بين أحضان الطبيعة. تحيط الشلال الأشجار الكثيفة والأزهار البرية المتنوعة، مما يضفي على مكان جمالا استثنائيا. هذه البقعة السحرية ليست فقط ملاذا لعشاق الطبيعة، بل هي أيضا مكان مثالي للاسترخاء والهروب من ضغوط الحياة اليومية. شاهدوا معنا هذا المشهد البديع واستمتعوا بلحظات من الهدوء والسكينة. شكرا لك.